ابو حسين الطيب، هاي امك وهاي ابوك. انت ما تريدهم بعد ناخذهم؟ ما تريدهم؟ شو وقت تجي تبصم تطلع من خطيتهم. لا، على شنو اجيك ابصم؟ انت تتمنيتهم؟ لا، باكر عقب، باكر على هذا طريق العمارة السيد راح ياخذهم بعيد، يجوز صار حادث بالطريق، يجوز المرة تمرضت، الابو تمرض، باكر عقبه تخاف الداعي اريدك. لا حجي، لا، ما داعي، ما داعي، والله ما داعي. انا عندي تسجيل مكالمات، عندي تسجيل. ما تداعب امك وابوك؟ لا. يعني بعد ما ادعى، هذا الحكي مسجل. مسجل، انا عندي تسجيل مكالمات. لا انت ولا يجي، لا يجي كبير، يجي شيخ. هاي امك موجودة وهاي دمعه امك نزلت، ان شاء الله تعثرت ما طول وقصر ويا اهلك في مالنا. لا تبكين ام علي، لا تبكي، لا تبكي ابو علي، لا تبكي. هاي العالم جتها للخير. وعلى انا بنت ابو علي. وهذا الزلمة. وعلى انا بنت. لا تبكي. لا اموت والله.